من فوق همينه. اي 500. لا ايدك شوي. 20 سنة. 98 هي مواليد. الدكتور يقول الدكتور الا بالهند العملية مالته. ايه. دكتورك عبد القادر. تريد حياة الله رضا؟ ليش دكتورة؟ There is multiple like plaster lesion on the hand and the foot. And the back. And it is diagnosed as epidermolysis bullosa dysmorphica. وحشية هي الحقيقة. شو؟ يلا شوي داري. قدرتك يا رب يا الله. ايوه، خلصان والله. لا على الدنيا. طيب هسه ان شاء الله يكلم الطبيب واجي وياك. This is the gate. Spina bifida associated with abnormal leg and foot.